تتخيل لما أنا أفهم أن الموت هو لقاء الله، راح أشتاق واحد يلتقي بالله عز وجل. وكل الناس تقول هو لقاء، حتى أهل الدنيا هم يقولون الموت لقاء الله، حتى بالفواتح هم يكتبون انتقل إلى وين؟ وين الصوندات؟ لا، إلى وين؟ إلى رحمة الله. خير واحد رايح لرحمة الله، أخاف عليه من بعد، هو رايح لرحمة الله، انتقل إلى رحمة الله. أكبر شنو كمية الجمال هسه هاي الناس تدري بالهاي لما يكتبون هيك يقولون انتقل إلى الرفيق الأعلى. رفيق رفيق رفيق، هو صدق رفيق ترى، ها صدق رفيق. جا هو مرافقني من كنت روح، ورافقني وانا ببطن امي، ورافقني وانا طفل، ورافقني وانا كبير، ورافقني وانا تمرضت، ورافقني وانا كبرت، ورافقني ببلوش كبرها لا ردت انفضح وسترني، ورافقني تمرضت وطيبني، ورافقني ما عندي شغل ورزقني. رفيق رفيق، كلهن هو وياي، كلهن وياي. چاعود هاي الرفجه كلها يعوفني بالقبر وحدي؟ ولا كل كلام. هو انا شو تتصور انا قوي هو ما عافني، عود انا ضعيف يعوفني؟ لا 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 ابدا. جميل الله اخواني جميل، بس واحد شوية يذوقها شوية. اكو فد واحد يقول نزل عليه ملك الموت، يقال هم ينقلون عن ابراهيم. هسه ابراهيم راد يوصل لنا السالفة ولا هو مقامه اعلى، قال له تفضل ويانا بعد اجى اجلك. قال له قل لرب العالمين شلون اكو يعني حبيب ياخذ روح حبيبه، شلون ياخذ روحي؟ يقول راح الملك رجع قال له الله يقول وين اكو خليل ما يريد لقاء خليله؟ كان هو لقاء. شوف جمال حجي كله جمال، بس واحد شوية يفتح عين قلبه، السالفة كلها جمال، بس شوية الله يقول بيني وبينك اصلحهن، رتبهن، حقوق الناس رجعهن، لا تظلم لك واحد، لا تكسر لك قلب واحد، لا واحد مطلوب وانت ما منطي، لا تسقط بالناس، لا تحكي عن الناس، رتب لي هاي الصفحة وتعال رتب الصفحة اللي بيني وبينك، الواجبات سوي بس دني، ترى بس دني وصل لله، ثق بالله، هو بس هاي التزم بالواجبات واترك الحرام، هاي خلاص، هاي خلاص، هاي بس هاي التزم بالواجبات واترك المحرمات، وهاي هي. شوف السالفة شلون تصير حلوة. خلاص جمال حجي، بس رب العالمين. شوف اقرا شوف الادعية، شوف الائمة شلون يقول له باوع بيا جو عايش المعصوم. شوف يقول له الامام علي، هسه هذا الحكي وين نودي اذا ماكو حب، اذا ماكو طريق وين نودي هذا؟ نشقه نذبه نقول هذا مو لأهل البيت؟ بيا لغة تنكر هاي المعارف، إلا ثلاث أرباع الحكي نطلعه برا. روح اقرأ الصحيفة السجادية، دعاء عرفة، المناجاة ال15، اقرأ القرآن كله حب. الله يهدد الصحابة بالقرآن يقولون خاف تعوفونه، يقول للصحابة وخاف تعوفونه، تعوفون محمد من يرتد منكم عن ديني فسوف يأتي الله بقوم، ترى أجيب ناس ذولا صفاتهم شنو؟ يحبهم ويحبونه. هاي شنو؟ يطب واحد على الإمام الصادق يقول له احنا كنا يكون ناس يشوفون كله محبة الله ومحبة الله. فالإمام شو يقول له؟ يقول له وهل الدين إلا الحب؟ هو الدين كله حب، هو حب الله، هو هذا حب الله، هو هذا حب الله. اقرأ الليلة بعد المحاضرة روح اقراها بتأمل. يعني اكو أدعية أنت لا تقرأ بعض، اقرأ الأدعية حتى تطلع حكي. يقول له في مناجاة المحبين، اقراها تلقاها بجوجل وبالصحيفة السجادة تلقاها. يقول له اللهم ارزقني حبك وحب من يحبك والعمل الذي يبلغني إلى حبك واجعل حبك أحب الأشياء إلي. كله حب. بالمناجاة الشعبانية الإمام علي يقول له إلهي لئن أدخلتني النار، ذبني بالنار، خليني بالنار، لأعلمت أهلها بأني أحبك. شوف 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 وين واصلة القضية.